السلام عليكم الخوت، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كنتمنى كلشي يكون احسن حال. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو هذا، شكرا بزاف على الدعم ديالكم. كنتمنى الله تدعمونا في هذا الفيديو. مرحبا بكم في ريفيو جديد. هذا الريفيو الاخوان غيكون على هذا الهاتف فيفو Y01 كما كتشوفوا معايا. غيكون ريفيو مزيون، وهذا الهاتف الاخوان طبعا من الفئه الاقتصاديه ومواصفات مزيونه. المهم في هذا الريفيو ان شاء الله تعرفوا على هذا الهاتف هذا وشنو داخل هذه العلبه. غنفتحوها كاملين بينا ونعرفوا شنو داخل هذه العلبه. تبارك الله عليكم الاخوان، خليونا لايك واشتراك في القناه، شكرا لكم. بداو الفتح ان شاء الله بحول الله. كما كتشوفوا الاخوان الهاتف هو هذا. نفتحوا العلبه ان شاء الله بحول الله. اول حاجه بداو هو نشوفوا شنو داخل هذه الكريتينه هذه. كما كتشوفوا الاخوان هنايا بوشيطه كتجي معاه ترونسبارو كما كتشوفوا مزيونه. هنايا كما كتشوفوا هاد الصناعه ديالو هادو غير زايدين، حتى واحد ما كيستعملو. هنا كما كتشوفوا معايا الهاتف جديد واعر صراحه الله، مزيون، ديزاين اللي فيه مزيونه. المهم اول حاجه نتيستيلو هاد البوشيطه هادي نشوفوها. كتجي بهاد الشكل هذا كما كتشوفوا ترونسبارو، كتجي فابور معاه تجي ريغالو. المهم هنايا كاينه هذيك اللعيبه ديالو ديال وجهو. هنايا هي كراطن. هنايا كما كتشوفوا الكابلي ديال الشحن ميكرو يو اس بي كما كتشوفوا. كما كتشوفوا الراس ديال الشحن الاخوان 10 واط، نورمالمون كيجيو الساجورات 10 واط. وهنا الاخوان هاد الابره هادي باش كتجبدوا الكراطي. بالنسبه للعلبه هادشي اللي فيها الاخوان كما كتشوفوا. ودابا نحاولوا ما امكن نشرح لكم شنو في الهاتف. كما كتشوفوا الاخوان الظهر ديالو جا على شكل هاد الخطوط باش ما يهوش الغبره والوسخ كما كتشوفوا. الديزاين اللي فيه مزيانه. هنايا هاد فيفو جات على الشكل هنايا مزيون. هنايا الكاميرا كما كتشوفوا جات الكاميرا ديالو شكل مربع كما كتشوفوا. هنايا كما كتشوفوا عنده كاميرا والفلاش. كاين واحد الكتاب هنا اللي كيعطي واحد الديكور مزيون. والنسبه هنا لتحت كما كتشوفوا هنايا بلاصه ديال السماعات ميكرو. وهنايا البلاصه ديال الشحن ميكرو يو اس بي ماشي تيب سي. هنايا الباف ديال الهضره. هنايا البوطونات ديال الشعيل والزائد والناقص كما كتشوفوا معايا. وهنايا كراتي جاو في الراس هنايا الفوق نجبدوهم حتى هما باش نتعرفوا على اي حاجه. دقه الاخوان، وخليو معكم واحد لايك من هذا الفيديو هذا باش تدعمونا الاخوان. كما كتشوفوا نسيت واحد القضيه ما وريتكمشي. هنايا كما كتشوفوا الاخوان باف والكاميرا ديال القدام كما كتشوفوا. بهذه الطريقه هذه ممكن نجبدوا كراتي ديالنا. كيدي جوج كراتي والكارت ميموار كما كتشوفوا معايا. هذه بالنسبه للهاتف كما كتشوفوا. والهاتف الاخوان الاثمنه ديالو 1100 درهم، ثمن رمزي وثمن مزيان. في هذه البلاصه هذه الاخوان عطلعكم الجيجات ديالو، لا رام، المعالج ديال الهاتف، الكاميرات، الباتري كما كتشوفوا هنايا غيدوزوكم. تبارك الله عليكم. ومن بعد نشعلوا الهاتف ونشوفوا الشاشه ديالو. خوت اجي تعرفوا على الهاتف. كما كتشوفوا الموديل ديالو فيفو Y01 فيه دو سيم. الريزو ديالو 4 جي ماشي 3 جي كما كتشوفوا. يعني غالبا كيكونوا هاد الهواتف هادو يعني 3 جي، هذا 4 جي. الباتري ديالو 5000 ملي امبير كما كتشوفوا. واش نتعرفوا على جهه اخرى. كما كتشوفوا الاخوان الرام 4 جيجا كما كتشوفوا، والروم 32 جيجا كما كتشوفوا. المعالج ديالو الاخوان هيليو بي 35، يعني معالج متواضع مزيون. الكاميرا ديال القدام 5 ميجا، واللور كما كتشوفوا معايا 8 ميجا. هاتف مزيون الاخوان، وحتى في الثمن ديالو مزيان. وما الاخوان بعد ما تعرفتوا على الجيجات ديالو لا رام والباتري غنشعلوا الهاتف باش نشوفوا الشاشه ديالو. كيشعل على هذه الطريقه هذه كما كتشوفوا معايا. كيتعطل هو في الاكتيفاسيون ديالو كما كتشوفوا. وهنا الاخوان عطانا اكتيفيو اللغه. هادشي كامل كتمشيو معاه دقه. هنايا كتعمل سويفو. هنا كتعمروا هاد الكروه هادي كتعملوا سويفو عاوتاني كتعمروا. بالنسبه للناس اللي ما فاهمينش هاد القضيه هادي شاريين الهاتف جديد، هذه هي الطريقه اللي تقدروا دوزوا الهاتف ديالكم من وجهه. هنا كيطلبكم الويفي تعملوا هنايا
هنايا سويفو، هنايا سويفو عاوتاني. القضيه هذه سهله ولكن غنحاول نوريها لكم حتى هي باش يتفادى الانسان. هنايا ها هو خرج من وجهه. دابا غنتيستيو الكاميرا ديالو الاخوان. اول حاجه نمشيو للكاميرا ديالو كما كتشوفوا الاخوان، الكاميرا ديالو واضحه ومزيونه بزاف كما كتشوفوا. الكاميرا الاخوان فيه واعره. ونسبة عاوتاني للقدام اخوان كما كتشوفوا وجهي واضح وباين كما كتشوفوا. ونجربوا الشاشه ديالو الاخوان. المهم الاخوان كان هذا هو الشرح ديالنا، كنتمنى نال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش تدعمونا بلايك واشتراك في القناه، وشكرا لكم.